ماشي بالصحراء، واحد ماشي بالصحراء هيك، ضل ماشي ماشي بالصحراء مش عم بشوف حدا، وإذ شوف في قصر، طيور فاتي وطيور طالعة، طيور فاتي، ألوفات الطيور فاتي طالعة هيك، بفوت لجوا بلاقي مارد كبير وحد منه مرة ختيارة. بقول له شباك لباك عبدك بين ايديك، اطلب وتمنى. قال له بدي مليار. قام راح جاب له طاولة بليار. قال له طب يا خيي مليون. راح جاب له كيس نايلون. قال له يا خيي مش بدي مليون، اعطيني 1000. راح جاب له ب1000. نكزته الختيارة قالت له ان شاء الله فكرك انا طالبي طاير. مرة في واحد بيته هيك بتاني طابق، بعتته مرته تيجيب جلاب. هلا راح جاب قنينة جلاب، هو مسرب على البيت هيك، بتقوم مرت عمه تتلاقى فيه على الدرج، بتقول له ليك بدي حذرك حزورة، إذا حزرتها بضلهم الجلابات معك، إذا ما حزرتها بتعطيني أنت الجلاب. قالت له، قال لها طيب، قالت له ليك السكة حفحف تبع المرة من قدام ولا من ورا؟ قال لها من قدام. هلا هي نامت لقدام، قالت له من ورا. اخذت قنينة الجلاب. Sorry sorry، بس شو اسمه؟ سيكي حفحف؟ سكي حفحف، سكي. له سكة. ايه سكي. هلا طلع عند مرته قالت له وين الجلاب؟ قال لها ما اخذتهم امك. قالت له بدنا وحده ثانيه. راح هو جايبها، هو جاي كمان تلاقى بمرت عمه. قالت له لك السكة حفحف من قدام ولا من ورا؟ قال لها من ورا. هلا رجعت لورا قالت له من قدام، اخذت قنينة الجلاب. طلع هديك عند مرته ومعه الجلاب، قالت له يا عمي كيف ما قال لها لكن كيف بدي اجيب لك جلاب ما دام السكة حفحف تبع امك قلاب. هيدي عصيرة عصيرة القلاب. المريات. مرة سعدين تجوز زرافة. ايه. فاتوا وياها على اوضة النوم، طالع تاني نهار هالكل معتر ميت رح يقلب الارض، قالوا شو بك؟ قال لهم قضيت اطلع بوس انزل اعمل سكي حفحف، اطلع بوس يعربش يبوس يرجع ينزل يعمل سكي حفحف. مرة وحدة راحت عند امها قالت لها ماما كنت عم تعنزق، قالت لها وليه؟ ما بيشوفوا لك كيلوتك، قالت لها قلعته. كمان عصيرة البقرة، قام في واحد راح مسكر مخه من مرته، فات هيك عند صاحبه يلعن ابو النسوان وكساعة النسوان واخت النسوان والعمل النسوان، قال له خبرني شوفي شوفي، قال له بدي خبرك خبرية. عندي هالبقرة انا وعم بحلبها يا ابو الحبايب، حطينا السطل بلشنا نحلبها وصلنا بنصه، طرقتها لبطة باجرها الشمال وقع على السطل. قال له شو عملت؟ قال له شلت لها اجرها الشمال ربطته بالشباك. قال له وبعدين؟ قال له انا عم بحلبها باجرها اليمين طرقته لابطه وصلنا بنصه كبته. قال له شو عملت؟ قال له شلت لها اجرها وعلقتها بشباك اليمين. قال له بعدين؟ قال له انا وعم بحلبها بدنبها بوب طرقته ضربه قلب. قال له شو عملت؟ قال له شلت له دنبه علقته باللمبه فا. قال له شو خص مرتك؟ قال له فاتت مرتي وقنع مرتي انه عم بحلب البقرة.